السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس؟ كي دايرين مع الصحه؟ نتمنىكم تكونوا بخير ان شاء الله. يلقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة ان شاء الله. شوف اخوتي، انا قلت نخرج اليوم. شوف اخوتي كي داير المنظر هنا، ها انتم اخوتي، شوف واحد المنظر زوين. ها انتم اخوتي، قلت علاش لا من نتشجعش من فيلميش. مع الوالدة ديالي كتخاف عليا غير نهود هنا هي غتبدا تغوت. ها كتقول لي ما تمشيش لهي، ما تمشيش هاد البلاصة لهي، توصل لهي حدك حدا هنا. ها انتم اخوتي، شوفوا المنظر شحال زوين. ها انتم راه الوالدة فين جالسة، الوالدة فين جالسة. ها انتم اخوتي، شوف.